بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ولقد كرمنا بني آدم، سورة الإسراء، الآية رقم 70. كرامة الإنسان في آدميته، في إنسانيته. ندعو الله عز وجل أن يتقبل صالح الأعمال. الفريق الطبي بجميع أشكاله، أطباء، ممرضين، ممرضات، رجال الإسعاف، المحسنين، المحسنات، الساهرين، الساهرات على خدمة المجتمع في هذه الظروف الصعبة، رجال النظافة اللي راهم يسهروا على تنظيف البيئة، كل هؤلاء صنعوا مشهدا جميلا، والنجاح صناعة جماعية. أسأل الله عز وجل أن يتقبل من الجميع. اللي راهم يساعدوا الناس جزاهم الله خيرا، الرجال، نساء، صغار، كبار. تمثلتم مقتضى قوله تعالى في سورة المائدة: وتعاونوا على البر والتقوى. هذا التكافل، هذا التعاون مشرق، جميل، بديع. ولكن من باب التذكير، تصوير المحتاجين، تصوير الناس ونشر الصور نتاعهم، هذا أمر يفسد جمال ذلك المشهد وينقص من الأجر. نسأل الله العفو والعافية. وكرامة الإنسان فوق كل اعتبار. ربي اللي خلق الإنسان كرمه، ولقد كرمنا بني آدم. إذا إخواني أخواتي، ربي يحفظكم جميعا ويبعد عليكم كل بلاء. لازم تحافظوا، لازم نحافظوا جميعا على كرامة الإنسان. إن شاء الله ربي يتقبل جهود الجميع وربي ثقل بها ميزان الحسنات. أسأل الله أن ينظر إلينا جميعا بعين رحمته. والسلام عليكم ورحمة الله.